تتعلم تقرأ لغة ألمانية كويس لازم تكمل الفيديو ده. معانا المقطع اللي بعد كده مقطع السي اتش. المقطع ده مهم جدا لازم نركز فيه كويس قوي. عندنا السي اتش لو جت بعد الثلاث حروف دول اللي هم الا والاو والاو بننطقها خ zum Beispiel auch oder nach oder kochen. لو السي اتش جت معانا بعد اي حروف غير الثلاثه دول بننطقها شي خفيفه كده. zum Beispiel ich يعني انا oder manchmal يعني في الطبيعي oder ähnlich يعني مشابه. معانا المقطع اللي بعد كده زي بتنطق ك عادي. zum Beispiel zurück يعني للخلف oder drucken يعني طباعة.